احكي وياه. انا عند ابوه لا ابو كلمة سواها لي. قلت كذبه. المن ضابطه هو معلقات يلا. وين؟ قال تعال من العصر انا اجوع. انت شنو بطنك ايش كبرك؟ اشواكه، شنو هذا دهوتي؟ ما تعرفيني؟ شنو انت يا من ابو حاتم شلون تسوي لي راس ماشي ثاني؟ لا لا تخليني. ما تلقيني اذا معجتين فوق. خاف يجوا انتهى. يجي تعال مسيس من الجبلة من الجدي من الشمال. قال لا تلبس عقال. تعال تعال لا تعال انا موجودة ما سيس. هذا عقالك فيه، هذا عقالك عقالك لا تلبسيه. اقول لك هو عقال يا عمي انا خلينا خلا تشبش. انا على ابو شيطان. تعال قطعتك بالرجال. وينين هيجو تزلم وسلك اليابس. العلبوسه وشرف وجه. وقاعد هذا بغت لكم علي كلام. اضحك عليك انا زلمة. لا خلي مريم، لا خلي معادل، لا خلي حنيش، لا خليك انت، لا تقولي ان انا رجلي توجعني. ولا اشرب شراب. كما خليت من عمامك. وانا احترق ابو عمامي هنا، ما طول مغاه. احترق خلو عويته خيه. ايه الله. جنيدي شافك واحد. ما اكل حمص. اوريك التورطه الا اسوي همس. انا ما اكل، شلون اكل همس؟ انا طافر من الدين، عمل لي قلبي قلبي صار خصم المال اجباره. السبلت هذا ما يزيح منه. هذا شلون يزيح من السبلتي؟ وال heater. نبغى ال heater. دور ال heater انا متصل يا خصيخ مثل ال heater. بس بعد ممنوع توجد صوبه. بعد على heater ي.